يا من قلب يسج فيه دولاجه من هاجس بالظما يرقى يدرجها في معزل عن جميع الخلق وازعاجه مسمع من الناس لو تكثر لجالجها. يا من لقلب يسج فيه دولاجه من هاجس الظما يرقى يدرجها ما غيره جس تقول مضيع حاجه أخذ وسند على روحي وهرجها ودوج لو كان ما رجلي بدواجه أدلها النفس لين الله يفرجها. يا الله يلي بيدك الضيق وفراجه يا خالق الخلق يا قاضي حوايجها تفرج العينين اللي غضت بسوهاجه تجهز عليها الطواري لين تزعجها. يا من لقلب يسج فيه دولاجه من هاجس الظما يرقى يدرجها بالصدر ضيقه ونوم العين هملاجه عين من العام والسهر متولجها نوب سهرها شديد ونوب نهاجه مر تكنى الدموع ومر تزعجها عليك يلي بقلبي كني وهاج نار الهوى الغربي يسرجها أبو ثمان نتشاد اللول لعاجه كل البرد يوم يضحك في مفلجها. يا من لقلب يسج فيه دولاجه من هاجس الظما يرقى يدرجها يا روحي وجرح القلب وعلاجه الطف بحال عليك الهم ساهجها قلب يناجيك باسلوب الهوى ناجه يشكي لك الحال داخلها وخارجها اما التفت لي وتم الوصل بمواجه ولا بلا عشرة هذه نتايجها وش ينفعك من حنين القلب واخلاجه وجروحي اسبابها انت لا تعالج